هون بس هيك بينفع تطلب قهوة. مرحبا بيتنا، معكم شادي عيد مؤسس أول مقهى في المثلث اللي بوظف فيه من فئة الصم وطكيلي السمع مثلي. جمعية هي تأسست بسنة 2013 على أساس إنه يكون في ملتقى للمحبة للصم، نعرف شو الاحتياجات تبعتهم ونلبي الرغبات تبعتهم. وأسسنا عدة مشاريع في داخل الجمعية اللي نرفع من مستوى الوعي، كمان إنه يكون في فرص عمل للأشخاص الصم. لما فتحنا إحنا الورشات هاي وتطورنا، شفنا إنه احنا بنقدر انه نيجي نفتح محل مقهى وبوظة زينة اللي شغلنا فيها من فئة الصم، وهذا الاشي لاقى اقبال رهيب وعجيب. انا بشغلي اللي قبل ما كان مرتاحة فيها، هذا لانه المدير ما كانش يفهم علي. هذا لما جيت هون تريحت سبب المدير والعمال مثلي، وانا هون كثير مبسوطة. شادي احكي لنا كيف اقبال الزباين، يعني كيف لما بيجي الزبون بيطلب الطلبية؟ احنا كان في عنا بالبداية صعوبة انه كيف الاشخاص اللي بيسمعوا بدهم يتواصلوا مع فئة الصم، فاحنا اجينا عملنا ابليكاسيا اللي يكون فيها التواصل سهل جدا، وكمان بيدرب الشخص السامع انه يتعرف على لغة الاشارات البسيطة حسب الطلب. في عندك هون مثلا ماء، وبتيجي انت بتكبس هون بيجيب لك الاشارة انه مي. شفنا انه الناس جدا تفاعلت، وحتى في ناس اللي صاروا يجوا وبعرفهم مثلا انه مش من البلد، فانا كنت اجي اسالهم انه كيف وصلتوا لعنا، كيف اندلتوا المحل، فاجوا حكوا لي انه احنا شفنا الفكره قديش هي حلوه، قديش الاشي داعم، فاحنا اجينا مشان ندعم هاي الفئه، وهذا الاشي بشجعنا انه نطور المحل لاكثر واكثر ونعطي احسن خدمه ممكنه للزبائن. لتتعرفوا على كمان مشاريع مميزة اعملوا لنا فولو، نشوفكم ببيتنا.